السلام عليكم. وعليكم السلام. حميده. سيدي. بارك. لاباس؟ ياك لاباس؟ ولله الحمد. تبارك الله يبارك، داير سليعه تبارك الله. دايز تبارك الله، سمعتوني فيها. لا. من ديك النوب وانت تقول لي حميده جيب السلعة جيب السلعة، كاع اللي في القصر قال لي جيب السلعة جبتها ليا، كتشوف فيكم. لا. خلصوني غير بالكريدي. ايوا كنخلصوك حميده على فوقاش خلص؟ فوق ما سار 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 بالتاويل انت بعدا داك الكلينيش التاويل لا جريج. لا كتسالني شي حميده في الكلاش. حدا عرسه عندك 910 دورو. ديال من 910 دورو حميده. كاع هادشي اللي ديتو ديال باش هادشي باش ما كنبغي الكريدي كلشي. ايوا ما كاينش. تبعتوني دير دي درتها كتجي تدو عندي بالكريدي. وعرفت اش دير؟ خلي هاد القديم ما نتكلموش عليه دروك، راني ما مساليش وعندي الضياف. راه لي باكيات. باكيات راه دروك ولدك دا قلب. دا قلب سكر. اييه. داكشي اللي من جايك باش نفريك حتى انا. صافي بتفريني مرحبا، اش بيت دروك؟ اعطيني باكياتاي. راه بعدا باكيات. ياك جايب الفلوس معاك. الفلوس نخلصك، جايب معايا الفلوس. اييه. قبزاتاي؟ اييه. واخا. انا قبزاتاي. الحليب كاين؟ الحليب؟ اييه. يكون هكا قبزاتاي. يرحم داك الوالد. الحليب اسيدي غادي دير دروك، انا غادي ندير الخمسة ونمشي نعطيو يا عمراتك. اييه. واني انت بعدا غادي دير شي شكاره تما وبدا دير فيها. ومن الحليب. واني جايك دير جوج يطرو حليب. اييه. ودير اش كيقولوا له الا كاين شي باستات ولاش. كاينه موجودة والحلوه. ودير الحلوة على الوليدات. اييه. ودير مرحبا. ودير 6 بيضات. 6 بيضات. اييه. بغات تمشي للمراة تعزي في هذا المكي. خيال البيض طلع المراة ما بقاليش. ما عندكش البيض؟ البيض ما كاينش. ايوا شوف لنا فين ايوا دبر لنا على البيض حميده. ايوا فين دبر لك؟ ما كنعرفوك غير انت، ما كنشرو عند حد. واخا ومرحبا اش اخر. صافي هادشي اللي كاين. واخا ايوا راه خلصنا بعدا في القابسه وفي القالب ديال السكر. دروك عندي باكياتاي وقالب السكر. اييه. هاكا سيدي. شحال هاد الباكيه؟ هذيك راه 270. لا حميده احنا كندوها 260. راه 260. ها هي. راك صاحبنا ما نقدوش 260. بسم الله. ايوا ها ثمن الباكيه. هذه ثمن القبسه. القبسه. اييه راه زيد ثمن القالب. القالب عقل عليها حميده. عقل عليه؟ ها ثمن القبسه وعقل على القالب. ياك وما كنديركش. القالب عقل عليه كيتشمع هذا قلبني. صافي حميده هاني مشيت انا. نعم. هذيك القبسه حميده راه عندي الضياف، ما عندك ما ندير، راه عندي الضياف نعطيهم. انت الا عندك الضياف انا راه عندي موالين الكريدي راهو قاعدين، راهو الهيف راهو قاعدين كيعيطوا. راك حميده هنايا تبارك الله راك مرواج وكتضرب الضربة الزينة هنايا. ياك اسيدي. راك تكون داير لاباس وتكون داير الديور وما شايفك حد. ايوا تعالى قابل لي هنا نديرك خدام معايا. ما عندي ما نخدم، راك تبارك الله برزقك وراك مقابلش تبارك الله كي معمر. ايوا كي واقاد دا عمر. اش انا داك الضربة اللي قلت. اش من ضربه؟ على ديك القبسه. ما عطيك حتى قبسه حميده، خلينا نعمرو دكا. وثمن القالب قلنا لك حطو. القالب قلت لك عقل عليه. راني عقلت عليه. ايوا صافي. اجي حدا هذيك القبسه. ها هي. انا نجيب لي فلوس القبسه. راه 260. ونعطيك القالب. راه ايوا 260. اش 260؟ ديال الباكيه. والسكر. السكر راني ما نلعاش عليه، راني انا كنتجلاك فيه الشعب. ايوا نمشي نجيب لك. جيب لي، سير جيب لي الفلوس. نمشي نجيب لك. نعطيك وانا نعاود الكريدي. ايوا مزغوب هذا يا سيدي مزغوب. انا كل يوم راك تقول فيا باش انا نبقى صابر. انا اللي جاني بفلوسو يرفد، اللي ما جابش ما يقيكش ينبشى حتى حلوة. ايوا صافي. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.